خممت ومن بعد décidé نجي نهضر في story parce que c'était prévu نحبس شوية les réseaux حتى نوبيري ونريح. ايا normalement كنت حنوبيري غدوه ان شاء الله، ومن بعد اليوم كي جزت عند médecin ودرت ال contrôle ديالي et tout، بروغراماوني باش نوبيري حتى نهار الجمعة، يعني باش نوبيري بالجمعة ومن بعد لازم نقعد يومين في l'hôpital ولا 3 ايام، ومن بعد نعاود نقعد في l'hôtel باش ندير ال contrôle تاني. راني نقعد واحد سمانه هكذاك واحدة اخرى. donc خممت وقلت au lieu de retirer هكذايا من روحي كاع من les réseaux ونزيد نكتئب اكثر، نزيد نمرض روحي اكثر، قلت je reprends، I make me happy، ندير كاع الحاجات اللي نحبهم، نلبس، نخرج، malgré نكون في اسوأ حالاتي، نماكيي، نلبس بارفان.